السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في امتحان جديد. هذه المرة الدورة الاستدراكية 2019 مادة المحاسبة مسلك العلوم الاقتصادية، اللي من بعد ما درنا سونداج في لاشين كان هو اللي خدا أكثر عدد ديال التصويت، وبالتالي هو اللي غادي نخدموه في هذه الحصة هذه. إذن الامتحان ديالنا غادي يبدا في الدقيقه اللي كاينه في لا ديسكريبسيون تحت، دونك ممكن انك تكليكي عليها باش تمشي ديريكتومون تبدا الامتحان ديالك في حاله الا ما بغيتيش تشوف هاد الفقره هادي. دروس الدعم عن بعد هي دروس مؤطره من طرف مجموعه من الاساتذه بخصوص مجموعه من المواد. اولا قبل ما ندخلوا في صلب الموضوع، الناس اللي فاتوا شافوا هاد الفقرة هذه فممكن انهم يكليكيو على الدقيقة اللي كيبدا فيها الدرس ديالنا او التمرين ديالنا اللي كتكون دائما تحت لا فيديو، وكيمشيو ديريكتومون يبداو الدرس او التمرين ديالهم بدون ما يشوفوا هذه الفقرة هذه. والناس اللي يلا اول مرة غيشوفوها يتبعوا معنا حتى تسالي، ما تاخذش من وقتك بزاف. دونك دروس الدعم عن بعد يكفي انك تكليكي على هذا اللين هذا، كتمشي الموقع ديالنا اللي هو هذا، غادي تكليكي على دروس الدعم عن بعد ثم كونتاكتينو. غادي يعطيك صفحه اخرى فيها جميع المعلومات اللي انت باغي تعرفها على هذا العرض هذا. شنو هو العرض، شنو هي الفئه المستهدفه من هذا العرض، وشنو هو البرنامج ديالو، وكيفاش الطريقه باش تشترك فيه، وشنو ممكن انك تعمل في حاله اذا ما لقيتيش الماده اللي باغي تشترك فيها. دونك كيفاش كنقوموا بعمليه الاشتراك، هو اننا كنهبطوا نملؤوا هذه الاستماره هذه. بالنسبه للناس اللي ما كتظهرش ليهم كانوا كيتصفحوا من الهاتف ديالهم، دونك ممكن انه يكليكي على هذا الرابط هذا، غادي يديه الاستماره ديريكت، دونك يعمرها ويكليكي على اونفوي. اون فوا يكليكي على اونفوي كيتوصل المكلف بالتواصل مع التلاميذ بهاد المعطيات هذه، كيطريطيها وكيوصلهم بالاستاذ اللي مكلف بديك الماده اللي بغا. وهنا ماشي الا ما لقيتيش الماده اللي انت باغي راه ما كايناش، نو، راه ملي كتعمر المجموعه كنحيدوا ديك الماده الى حين تفرغ شي بلاصه، وديك الساعه كنعاودوا نحلوها. ودابا نمشيو نكملوا لا فيديو ديالنا. الوغ نبداو الامتحان على بركة الله. دوسي نيميرو 1 travaux de fin d'exercice. Donc عندنا l'entreprise Mapasta Sarl spécialisée dans la production des pâtes alimentaires met à votre disposition les informations et documents ci-dessous afin d'effectuer certains travaux d'inventaire relatifs à l'exercice 2018. Donc هذه معطيات مهمة جدا. l'exercice 2018 وسبيسياليزي dans la fabrication des pâtes alimentaires. هادو معلومات كيفيدوني في التمرين ديالي، غادي نشوفو نقدروا نحتاجوهم. دونك هنا دوكيمون نيميرو 1 ايموبيليزاسيون امورتيسابل. انت هادشي غتقرا بشويه عليك وتبع معنا. حنا نظرا للوقت ديال الفيديو غادي نمشيو ديريكتومون لي كيسيون. انت قرا هادشي وحنا الحاجه اللي غنحتاجوها راه غنجيو لها. نمشيو لا بروميير كيسيون. سي بور شاكون des affirmations, cochez la bonne réponse, annexe numéro 1. Donc غنمشيو لانكس numéro 1. فوالا دونك نكوشيو. قالك قبل ما تكوشي هنا، الا كنتي مازال عندك مشكل في هادشي، راه كاين درس في لاشين ديال l'amortissement ممكن انك تشوفه. دونك لي فري بريليمينير peuvent faire l'objet de cession. واش ممكن تبيعهم؟ نو. Les frais préliminaires sont amortis proportionnellement au nombre de mois. واش كتطبق على البروغاتا؟ نو. Les frais préliminaires peuvent faire l'objet d'une provision. واش كدار على provision؟ نو. Les frais préliminaires peuvent être amortis selon le procédé dégressif. واش كيدار على المود dégressif؟ نو. إذن كاملين des réponses اللي هما فوس. نمشيو لا كيسيون نيميرو 2. La question numéro 2, c'est compléter l'extrait du plan d'amortissement de matériel de transport. Donc, غادي نجي نشوف matériel de transport. شنو قالوا لي عليه؟ ها هو matériel de transport, valeur d'entrée 300 000, la date d'entrée le 1/9/2013, 5 ans. Le mode d'amortissement قالوا لي أنه dégressif coefficient 2.
دونك هادو معلومات عليه. غادي نجي نشوف البلان ديالو. ها هو البلان ديالو، خصني نعمرو. دونك باش نعمرو غادي نجي للطابلو ديالي. فوالا ها هو. اذا باش نعمرو تبعو معايا، هما عطاونا 2017 وهو داخل في 2013. اذا 2013 وعنده 5 سنين. اذا غادي نجي هنا. فوالا دونك العام الاول الثاني الثالث الرابع الخامس، ولكن بما ان عنده بروغاطا يعني عنده شي شهورا شيطين في العام، يعني ما كملش هو العام في 2013، غيكملو في عام اخر زايد دوك الشهورا اللي بقاو ليه في 2013. شي شفناه في الكور. دونك داخل في لو موا 9. اذا كناخد 13 ونقص منها 9 غادي تعطينا 4 موا، يعني 4 موا ضربها في 2013. 4 موا وهنا 12. فوالا. والعام الاخر شحال بقى لو غاست من 12 ل 4 شحال بقى. اذا كناخد 12 ونقص منها 4 غتعطيني 8. اذا 8 موا. اي فوالا. دونك هادو هما الشهورا ديالي مقسمين على كل عام، كنديرها في الوساخ ديالي. فاهمين؟ دونك ملي عرفت عدد الاشهر اللي كاينين في كل عام سهلت عليا المساله. شنو باغيين هما؟ باغيين 2017. هنا غادي نجي نشوف قبل من 2017 شحال من شهر مشى، شحال من شهر تحيد. هادشي شفناه في الكور. دونك كيفاش شحال من شهر تحيد غادي نجي نشوف حد 2016. اذا غادي نجي نشوف حد 2016. دونك نستعملو الكالكولاتريس. دونك عندي 4 بلس 12 بلس 12 ديال 2015 بلس 12 ديال 2016. دونك الحد 2016 مشات ليا 40 شهر. دونك امورتات 40 شهر. شحال بقات 20. علاش 20؟ لان 5 سنين راه فيها 60 شهر. الا حيدنا منها 40 شهر اللي قلنا مشات غتبقى 20 شهر. اذا ما بين 2017 و 2018 بقات 20 شهر. ها هي 12 زائد 8 بقات 20 شهر. دونك بقات 20 شهر. هاد 20 شهر باش غنعرف اللوطو غادي نشد ديك 20 غناخد 12 ونقسمها على 20 ياك، حيت بقات 20 شهر وانا غنضرب 12 شهر. اذا 12 مقسوم على 20 غتعطيني 0.6 اللي هي 60%. اذا لوطو كونستون ديالي هو 60%. فاهمين؟ هو 60%. اذا شنو غادي ناخد انا دابا؟ شنو غادي ناخد فيهم حسب الدرس ديالنا؟ قلنا اننا كناخدو الكبير. شكون هو الكبير؟ الكبير هو 60% بيان سور. اذا هو اللي غادي ناخد 60%. دابا لانويتي ديالي سهله، وانها كتساوي لا باز د كالكول فوا لوطو. الناس اللي كيقولوا لي الاكسل ما الاكسل، انا قلت شنو درت. لا باز د كالكول ضربتها في لوطو. شحال غتعطيني؟ غتعطيني 33696. لامورتيسمون كومولي. لامورتيسمون كومولي شحال كتساوي؟ حنا كنعرفوا ان لامورتيسمون كومولي هي لامورتيسمون ديال العام اللي فات زائد لانويتي ديال هاد العام. مزيان. وانا ما عنديش ديال داك العام باش نزيد عليه لانويتي ديال هاد العام. اذا شنو غادي ندير؟ عندي قاعده كتقول لي ان لا في ان ا كتساوي لا فالور دوريجين ناقص الكومول. ياك هذه القاعده اللي عندي شفناها في الدرس. انا لا في او لا فالور دوريجين عندي، ولا في ان ا عندي. فين هي لا في ان ا؟ تقول لي فين هي لا في ان ا؟ لا في ان ا راه هي الكالكول دو باز. راح ديما كنبدا بالكالكول دو باز ديال العام اللي فات. كنبدا بلا في ان ا ديال العام اللي فات هي الكالكول دو باز. اذا هذه هي لا في ان ا ديال العام اللي فات. اذا غادي نجي
غادي نطبق عليها قواعد رياضيات. اذا الكومول اللي كنقلب عليه هنا شنو كيساوي؟ كيساوي في او ناقص لا في ان. اذا غناخد في او ديالي اللي هي 300,000 وغنقص منها الكومول اللي هو 56 و 160 اللي عندي هنا. شحال غيعطينا؟ غيعطينا 243,840. شنو هو هذا؟ الكومول ديال العام اللي فات، فاهمين؟ حيت نقصنا منه لا في ان ا ديال العام اللي فات، ما نقصناش لا في ان ا ديال هذا العام، نقصنا لا في ان ا ديال العام اللي فات، حيت الباز دو كالكول ديال هذا العام هو لا في ان ا ديال العام اللي فات. اذا نقصنا منه لا في ان ا ديال العام اللي فات، عطاني الكومول ديال العام اللي فات. ها هو الكومول ديال العام اللي فات. غادي نزيد عليه لانويتي ديال هذا العام اللي هي 33 و 696 غتعطينا 277,536. غادي نكتبها هنا 277,536 اي فوالا. ولا في ان ا شنو هي؟ قلنا لا في ان ا هي الفالور دوريجين موان الكومول. اذا غادي ناخد 300,000 ونقص منها هادشي اللي خرج ليا، دونك 300,000 ونقص منها هادشي اللي خرج ليا. شحال غتعطينا؟ 22,464. غنكتبها هنا 22,464. دونك هادي هي لا في ان ا اللي ساليت بها العام. دونك هنا غادي ناخد نفس المونطو. ايوا دابا قلتي لينا كنبداو بالباز دو كالكول هي لا في ان ا ديال العام اللي فات، ودابا خديتي نفس المونطو، علاش ما خديتيش 22,464؟ تري بيان، سؤال مزيان. ما خديتش 22,464 حيت انا ما بقيتش خدام ديغريسيف، وليت خدام كونستون. شنو هو لوطو اللي خديت دابا؟ خديت لوطو كونستون، يعني وليت خدام كونستون. وملي كنولي خدام كونستون شنو كندير؟ كلشي كيولي كونستون، كنولي خدام بحال الطابلو كونستون. اذا هنا هادشي غيبقى كيف ما هو. ايوا دابا انا خدام كونستون. اذا لانويتي ديالي شحال؟ لانويتي ديالي غادي ناخد لا باز دو كالكول فوا لوطو فوا شحال عندي من شهر في 2018؟ 8. اذا فوا 8 ديفيزي سور 12 شحال غتعطينا؟ غتعطينا 22,464. فاهمين؟ ولا لاحظتوا ان هذه راه هي لا في ان اللي بقات، لان هذا هو العام الاخر عندي، وبالتالي غتولي توتالمون امورتي. وإلا خديت الكومول ديال العام اللي فات وزدت عليه لانويتي ديال هذا العام غيعطيني لا فالور دوريجين توتالمون امورتي سي 300,000. فوالا. ولا في ان ا شحال؟ سي زيرو، ما بقاتش لا في ان ا لانه توتالمون امورتي. وبهذا ساليت الطابلو ديالي. ندوزو la question suivante. Donc la question suivante, c'est calculer les dotations aux amortissements de l'exercice 2018. واخا نجي نشوف شنو هما لي زيموبيليزاسيون اللي عندي ماتيريال ترونسبور صوبتو دابا، وعندي ماتيريال انفورماتيك، هذا ديغريسيف، هذا كونستون او سيسيون. دونك لو ماتيريال d'informatique, donc سيسيون عندي في ماتيريال d'informatique a été cédé le 25/12/2018. امتى دخل هو؟ دخل في لو 8/8/2013. اذا غادي نجي نشوف حتى هو شحال ضارب عندي من شهر. اذا حتى هو نفس الاعوام، حتى هو داخل في 2013 نفس الاعوام. اذا غادي ناخذ 2013 نخليها هذيك نيت. دونك غادي نجي نشوف شحال ضارب من شهر في 2013. دونك كناخذ 13 وكنقص منها عدد الشهور اللي داخل فيهم هو. انت داخل في 8. اذا ناقص 8 شحال غيعطيني؟ غيعطيني 5 شهور. اذا عنده 5 شهور هنا، عنده 12 هنا، فهادو ب4. والعام الاخر خصني نشوف شحال عنده من شهر في العام الاخر. اذا هي 12 ناقص 5 شحال؟ دونك 7 شهور.
فوالا العام الاخر غيضرب غير 7 شهور. مزيان، معلومه مهمه جدا لانني انا باغي العام الاخر، باغي الدوطاسيون ديال العام الاخر. مزيان، دابا هنا السؤال، الدوطاسيون ديال العام الاخر واش غادي تضربو في 12 لانه هو تباع في شهر 12 ولا غادي تضربو في 7؟ شنو هو الجواب ديالك؟ الجواب ديالك بيان سور غتضربو في شهر 7. متجيش تقول لي لا رانا هو تباع في شهر 12 خصني نضربو في شهر، نضربو في 12 شهر. راه غادي نضربو في 12 شهر الا كان ماشي توتالمون امورتي، كان مازال غيزيد ليا واحد العام ولا غيزيد واحد العامين، وهو توتالمون امورتي في شهر 7 وانا نضربو في 12 شهر. نو، غنضربو غير في 7 شهور لانه غيولي توتالمون امورتي. ديك الخمس شهور اللي غتزيدها نتا راك زدتيها كثر في لي دوطاسيون ديالك، راه زدتي لي شارج كثر. اذا غادي نجي نخدم الدوطاسيون ديالاش ديال ماتيريال انفورماتيك. دونك نبداو بالدوطاسيون بلاتي، دوطاسيون ديال ماتيريال دو ترونسبور اللي هو هذا. دوطاسيون ديجا انا حاسبها، دونك ديجا حاسبها هي كاينه هنا في الطابلو، كناخذها من الطابلو كنحطها. والدوطاسيون ديال ماتيريال انفورماتيك شحال كتساوي؟ كتساوي لو مونطون ديالو. دونك لو مونطون ديالو شحال لو مونطون؟ هنا في الطابلو ما عطيناش لو مونطون ديالو، ولكن عطيني واحد لا بالونس افون انفونتير. فاهمين؟ افون انفونتير ديال 2018 يعني هذا 2017. ومن هاد الطابلو راه ممكن انك توفر لك بزاف ديال الحوايج. الا بانت لك انها توتالمون امورتي، كنعاود، الا بانت لك انها توتالمون امورتي في 2018 راه الطابلو ممكن تجبد منه الدوطاسيون. شنو هي الدوطاسيون؟ هي انا غنجبدها من الطابلو لانها توتالمون امورتي، غنجبدها من لا بالونس. دونك شوف معايا، هي 75000 ناقص 66250 شحال غتعطيني؟ 8750. ها هي غنجي نكتبها هنا وغتشوف معايا من بعد. دونك 8750 8750 ياك. منين جبدتها من لا بالونس. علاش جبدتها من لا بالونس؟ لانه توتالمون امورتي، هو توتالمون امورتي في 2018 وانا عندي لامورتيسمون اللي دارت عليه حد 2017. اذا شحال بقى ليه باش يولي توتالمون امورتي؟ بقى ليه لا ديفيرونس ما بين لا فالور ديالو والكومول ديالو، هادشي اللي بقى ليه. الا بغيتي تخدم بالقاعده ديالك وهادشي من حقك تخدم به، لان تقدر ما تبانش لك انه توتالمون امورتي. شنو غادي دير؟ غادي تاخد المونطون ديالو اللي هو 75000 ياك، وغادي نضربوها في 20% اللي هي 0.2، وغنضربوها شحال من شهر عندنا 7 شهور، وغنضربوها في 7 ونقسموها على 12. شحال غتعطينا؟ 8750. فاهمين؟ دونك ها هما دو ميثود عندك خدم بهم. دونك سي 8750 لقيناهم. سالينا من هاد المسألة هادي. ندوزو la question suivante. Donc la question suivante, c'est passer au journal les écritures de régularisation relatives aux dotations à la sortie. Donc نديروهم بجوج. donc dotation. غادي نجي الجورنال ديالي. فوالا دونك الجورنال ديالي غادي نديرو الدوطاسيون ديالنا. دونك كتلاحظوا معايا ان ماتيريال انفورماتيك وماتيريال دو ترونسبور راه بجوجهم دي زيموبيليزاسيون كوربوريل. اذا غيدخلوا في وحده، ما بقاش ندير ديك الخدمه ديال هادي بوحده وهادي بوحده، ما كاينلاش، يدخلوا في وحده. دونك سي 6193 دوطاسيون ديكسبلوطاسيون زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل. وغادي ناخد نجمعهم بجوج. شحال عندي 8750 وغنزيد عليها 22 4
6 4 شحال غتعطيني 31214 ونجي نكتبها هنا 31214. فوالا دابا هنا غنبدا نديطاي شنو عندي ماتيريال دو ترونسبور. اذا غادي نجي شنو هو لامورتيسمون ماتيريال ترونسبور هي 2 8 3 4. امورتيسمون دو ماتيريال ترونسبور شحال قلنا هو 22 464 هي اللي جمعتها دابا في كالكولاتريس ها هي. وهنا شنو عندي لامورتيسمون ديال ماتيريال انفورماتيك. اذا غادي نجي هنا وغادي نحط 2 8 3 3 اللي هي امورتيسمون دي انستالاسيون تكنيك ماتيريال اي اوتياج. دونك 2 8 3 5 ماشي 3 3. Voilà, c'est amortissement d'immobilier matériel, de bureau et aménagement divers. شحال عندي 8750. اي فوالا دونك هنا جمعتهم وهنا كندير الديتاي ديالهم. لا سورتي دونك لا سورتي لاحظوا معايا شنو انها ديك ماتيريال انفورماتيك توتالمون امورتي. دونك كنجي كناخد هاد الكونت كنحطو هنا ياك وهنا كيكون تحت منه لا في ان. نتوما عارفين ديال السورتي لا في ان. انا ما بقاتش عندي لا في ان لانه توتالمون امورتي. اذا غادي نجي شنو غادي ندير غادي نحط ديريكتومون غادي نحط 2 3 55 اللي هو ماتيريال انفورماتيك ونحط الثمن ديالو اللي هو 75000 اللي عندي في لا بالونس. وبهذا نكون جاوبت على السؤال. La question numéro 4, c'est compléter l'extrait du tableau des amortissements. Donc, quand j'ai le tableau des amortissements, annexe numéro 3, on كملو نشوفو فين هو. Voilà, donc هذا خصو إعمار. Donc نجيو نعمروه. إذن voilà, donc هو هذا mobilier, donc شي دارو لنا mobilier matériel de bureau et aménagement divers. Donc voilà, on a cumul ديال début. Cumul début exercice. شحال عندي 66250. منين جبناه 66250 عندي في لا بالونس. فوالا ها الكيمول حطو واحد العام اللي فات ياك هو اللي بدينا به هاد العام. الدوطاسيون ديال هاد العام شحال 8750 اللي جبدنا دابا ها هي ياك. لامورتيسمون ايموبيليزاسيون سورتي كومون دامورتيسمون ديال ايموبيليزاسيون سورتي شحال عندنا 75000 حيت هاد ليموبيليزاسيون بعناها ياك وملا بعناها شحال كانت دايره ديال لامورتيسمون راه كان توتالمون امورتي. ستة هادي جمعها مع هادي وحطها هنا ها هي وراه توتالمون امورتي نتا حطيتيها في الجورنال 66250 زائد 8750 شحال غتعطيك 75000 توتالمون امورتي فاهمين. وبهذا حنا عمرنا ندوزو لا كيسيون سويفونت. فوالا بهذا نكونو سالينا لامورتيسمون ديالنا. غتبقى لنا البروفيزيون كيف العاده الفيديو الماجي ان شاء الله.